الواقع. يوسف، حنا كنتكلموا على الزواج، كنعرفوا ان انت وحوريه كتجمعكم واحد القصة ديال الحب، شنو تقدر تقول لي اليوم؟ كنقول لها كنبغيك، باقي في فيفري ياك، باقي 14 مازال تنبغيك، والحمد لله عندنا وليدات اللي تنبغيوهم وحنا مستمرين وغنستمروا ان شاء الله. نظرك شنو هي الامور الاساسية للنجاح ديال الزواج؟ الامور الاساسية للنجاح ديالو هو الاحترام، يكون الاحترام متبادل بين الزوجين، هذيك هي الامور الاساسية، وكون كيسمع ليها وكتسمع ليه وتستمر الحياة، زعما الواحد بلا ما يعقد الحياة، لان الامور راه غاده، وحنا غير حنا اليوم كتلقايني انا، غدا ما تلقاينيش، هذه هي الحياة. الواحد خصو، حيت الحياة دغيا كدوز، راه الفيلم ديالك كيبدا فاش كتزاد وكيسالي فاش كتموت، كيبدا بتزغريته وبغوته وكيسالي بالبكاء وداك الشيء. donc هاد الحياة خصنا نعرفوا نعيشوها، نعرفوا يكون بين الحب، ماشي غير في الزوجة ديالك، في العائلة ديالك، مع الاصدقاء ديالك، ما يكونش داك الحقد، داك الحقد لاش ما عرفتش علاش.